Bonjour les futurs universitaires. Donc, cette la vidéo va être spéciale ناس اللي غادي يديروا l'économie et surtout في la fac. Donc, غادي نهضروا على le programme ديال la fac économie surtout في la première année. Donc, غنهضروا على كاع les matières. شنو خصك دير شنو خصك دير شنو الحوايج خصك ترد لي من البال شنو الحوايج اللي ما خصك ترد لي من البال. دونك كاع لي زاستوس يعني كاع لي زانفورماسيون غادي نحاول نبريزونطيهم لكم في هاد لا فيديو هادي. دونك غادي نبداو على بركه الله. دونك في لا بروميير اني في لا فاك، دونك كما كتعرفوا العام تيكون فيه دو سيمستر يعني جوج دورات. دونك الاس 1 اس 2. دونك هنا كنهضر سورتو على لا بروميير اني. دونك بالنسبه للاس 1 دونك غنبداو بالبروميير موديول اللي غادي تقراو فيه اللي هو l'introduction à l'économie. Donc l'introduction à l'économie كاينين بزاف. المهم غادي نبدا نهضر sur la base ديال l'expérience ديالكم في الباك. كاينين دي سيانتيفيك وكاين دي ايكونوميست. الناس ديال ليكونومي غادي يقول لك هادشي الموديول ديجا قريناه في السيزيام، قريناه شويه في الباك، قريناه هنا قريناه هنا. الناس ديال لي سيانتيفيك يقول لك انا هادشي عمرني مشيتو، انا هادشي يجيني صعيب. اللي غادي نقول لكم هو انكم كلكم سواسيه. دونك ما كاينش فرق ما بين هذا وهذا. ملي كتطلع لافاك راه بحال لي سيانتيفيك وبحال لي ايكونوميست. دونك يا با دو ديفيرونس. دونك خاصكم تكونسونطراو، خاصكم تردوا البال. هذا الموديول هذا مهم بزاف. علاش؟ باسكو كيعطيك لي نوسيون دو باز، يعني شنو الحوايج يعني المبادئ الاساسيه اللي خصهم يكونوا عندكم في هذا لو دومين ديال ليكونومي. غادي تقراو بزاف ديال الحوايج، غادي تقراو على ليكونومي يعني فوزالي ديكورتيكي هاد لا نوسيون لو كونسيبت ديال ليكونومي. غادي تقراو على la politique monétaire, la politique économique, la politique budgétaire, غتقراو على السيركوي ايكونوميك. دونك فيها الحساب، فيها لا تيوري، يعني فيها بيان سور باش نهضر معكم بلو لونغاج باش نكون قريب منكم، يعني فيها الحفاظه وفيها لي براتيك وفيها الحساب. دونك ليسونسيال هو انك غادي تقراو الا قريتو باغ اكزومبل لي زاغريغا. كتقرا موديول ان شابيتر ديال لي زاغريغا ماكرو ايكونوميك في الموديول ديال لانتروداكسيون على ليكونومي فيها الحساب. بيان سور غادي تقراو على لا تيوري. ما نقولش لكم انك خاصك تكون عندك من الحساب ولا خاصك تكون عندك من الحفاظه. ليسونسيال فو دوفي بيان كومبروندر داكشي اللي خاصكم تقراو اللي عنده مع الحفاظه. دونك ما نقولش لكم خاصكم تحفظوا باكور، ولكن خاصك تكون عندك لا كاباسيتي انك تعقل، يعني كتعقل على دي ديفينيسيون تقدر تغفورمولي باغ. الا ما كاينش كتحفظ على الاقل خاصك تكون عندك لا كاباسيتي انك تغفورمولي دي ديفينيسيون ديال des concepts. Bien sûr, faire les pratiques, faire les calculs, faire le circuit économique, faire la pratique, faire les agrégats macroéconomiques, faire la pratique. Donc, هذا هو l'introduction à l'économie. كنأكد عليكم موديول مهم بزاف، خاصكم تركزوا معاه حيت هادشي خاصو يكون ضروري عندك en tant qu'économiste. خاصو يكون عندك هاد لي كونسيبت في راسك. يعني ميمكنش تكون ان ايكونوميست وما كتعرفش البوليتيك مونيتير، لا بوليتيك بودجيتير، اغريغا ماكرو ايكونوميك، ان بيزوان، ان بيان. l'économie شنو تعني؟ دونك il faut faire attention. دوزيام موديول اللي غادي تقراو في الاس 1 هو لا ميكرو ايكونومي. دونك لا ميكرو ايكونومي كاينين لي زيكونوميست يقول لك سي لا بيت نوار، عندنا مشكل في لا ميكرو ايكونومي. علاش؟ باسكو لا ميكرو ايكونومي كتبازا على تو سكي ماتيماتيك، كتبازا على دي زوتي ماتيماتيك، وكما هو متعارف كما اونتر بارونتيز تيقول لك الناس ديكونومي ما عندهمش مع الماط. دونك الناس ديكونومي خصكم تردوا معايا البال هنا، باسكو هذا الموديول هذا سي فري ديال ليكونومي، ولكن كيتبازا على دي زوتي ماتيماتيك. ما كيتبازاش على الخيال العلمي، ولكن دي زوتي ساهلين بزاف. كيتبازا على الاشتقاق، كيتبازا دي كالكول سامبل وصافي. دونك ليسونسيال هو انكم خصكم تميتريزيو لي ديريفي. دونك الا كنتي كتميتريزي لي ديريفي ولا ما قدرتيش دونك ساهل تميتريزيو، ما كاينش حاجه صعيبه. تميتريزي لي ديريفي، تدير دي كالكول باش انك توصل لدي ريزولطا. دونك لا ميكرو ايكونومي فيها دو بارتي، فيها لو كومبورتمون دو كونسوماتور، فيها لو كومبورتمون ديال البرودكتور. لو كومبورتمون دو كونسوماتور كتصور راسك شنو كتقول كيفاش par exemple un consommateur يقدر يشبع، يقدر augmenter la satisfaction ديالو sous la contrainte budgétaire، يعني وعنده واحد لو بودجي كي تري ليميتي. باش نقدر نوصل لهاد كيفاش غنماكسيميزي هاد لا ساتيسفاكسيون، دونك غادي نتبازا على دي زوتي ماتيماتيك، غادي ندير دي كالكول ديال لا ديريفي. والكومبورتمون برودكتور هي دوزيام بارتي ديال لا ميكرو ايكونومي اللي كتقرا غالبا في الاس 2. كتقول لك كيفاش ان برودكتور يقدر يربح بزاف، كومون il va maximiser son البروفي ديالو، يعني لو غان ديالو سو لا كونترانت ديال لي كو. بيان سور باش نقدروا نوصلوا كيفاش نقدروا ماكسيميزيو هذاك لو بروفي il faut procéder à des calculs ديال لي ديريفي، بيان سور لي ديريفي بارسيال. دونك هنا كانت لو كومبورتمون ديال الميكرو ايكونومي. الميكرو ايكونومي الناس ديال ليكونومي ردوا معايا البال فيها. دونك حاولوا انكم تركزوا في بزاف هاد لا ماتيير هادي. Après qui dit les statistiques descriptives. Les statistiques descriptives
فيها des paramètres فيها كلها des calculs كلها حساب دونك خاصك تحفظ par exemple les statistiques descriptives كلها علاقات فيها le mode فيها la médiane فيها la moyenne فيها la variance فيها les quartiers فيها coefficient de variation فيها بزاف دي فورمول يعني كل فورمول عندها كما كتعرفوا عندها علاقه قريتوا العلاقات بيان سور كتعرفوا العلاقات خاصك تحفظ العلاقات بيان سور ما نتوما ما غاديش يكون منكم ونيت با اوبليجي انكم ديروا لا ديمونستراسيون ديالهم ولكن خاصك تحفظ العلاقه وتعرف دير لابليكاسيون نيميريك ديالها وتعرف دير لا ليكتور وتانتربريتي هذيك لي ريزولطا اللي غتخرج لك نعطيكم ان سامبل اكزومبل عندك واحد القسم فيه دي زيتيديون سوبوزون هاد لي زيتيديون بغيت تحسب لي المعدل ديال لي نوت ديالهم غادي تمشي تحسب المعدل ديالهم باش تحسب المعدل عنده اون فورمول كما كتعرفوا كتجمع لي نوت كاملين كتقسمهم على العدد ديال لي زيتيديون ابري باغ اكزومبل تقدر تحسب بواحد لي بارامتر اخرين بحال لا فاريونس بحال لي كارتيب بحال لو مود بحال لا ميديان بحال بزاف المهم كاينين بزاف لي بارامتر اولا بزاف لي فورمول خاصكم تحفظوا لي فورمول وتعرفوا ديروا لابليكاسيون نيميريك وتعرفوا تعطيو واحد لا سينيفيكاسيون ديال هذوك لي ريزولطا اللي قريتو. Après l'analyse, les statistiques descriptives, pardon, qui jouent l'analyse des fonctions ou l'analyse mathématique. L'analyse mathématique, que ce soit كنتي économie ou la scientifique, يعني PC, SVT, Sciences Math, déjà قريتوهم يعني قريتو واحد جزء منهم في الباك. قريتو دراسة الدوال، قريتو الاشتقاق بيان فيها اشتقاق، قريتو لي زانتيغرال، قريتو بزاف ديال الحوايج دونك هادشي غادي تعاودوا تقراوه ولكن اون فرونسي بيان سور وغادي يزيدوا عليه دي شابيتر اخرين مازال ما قريتوهمش في الباك. بيان سور الناس ليكونومي تيقول لك ما عندناش مع الماط دونك ماشي شي ماط صعيب الماط ديال ليكونومي دونك سو سون دي زوتي دونك ليسونسيال هو انه خاصك تتعامل معاه كانه ان اوتي ماشي اون كونترانت اللي درتي الا اعتبرتي اون كونترانت غادي يغلبك الا اعتبرتي ان اوتي يعني سون دي تكنيك خصهم يكونوا عندك en tant qu'économiste حيت ان ايكونوميست سي ديجا ان ماتيماتيسيان خاصو يكون عنده يعني ماشي غيكون واعر في الماط ولكن خاصو يكون كيفهم لي ماتيماتيك. ابري كيجي ماناجمنت غادي تقراو دونك الناس لي سيونتيفيك غادي يكون جديد عليهم هذا الماناجمنت باسكو سي دو لا تيوري يعني ما غاديش اونتر بارونتيز حفاظه يعني غادي تقراو على لونتربريز غادي تقراو على لورغانيزاسيون شنو كتعني شنو كيعني ان ماناجير شنو كيعني ان ليدر شنو كيعني شنو كتعني اون ستركتور اورغانيزاسيونيل دونك غادي تقراو بزاف ديال الحوايج غتقراو بزاف ديال لي كونسيبت اللي كيدوروا على لونتربريز. كاين اللي غادي يعتبر حفاظه وغادي تغلبو غادي يعتبر كاين كونترات كاين اللي غادي تعجبو لا ماتير وغادي يفهمها وما غاديش يحتاج يحفظ يعني غادي تكون عنده اون كاباسيتي دو ريفورميلاسيون يقدر يعاود الا تحطات ليه كاع اون ديفينيسيون حافظاش يقدر هو يعبر عليها حيت هو فاهم وعاجبو داكشي وباغي داكشي. دونك هادي ماناجمنت. ابري كاين لا كونطابيليتي لي سيونتيفيك نقدروا نعتبروا لا بيت نوار كيما لا ميكرو ايكونومي ولا لاناليز دي فونكسيون لا بيت نوار ديال الناس ديال الايكونومي لا كونطابيليتي جينيرال كتعتبر لا بيت نوار بالنسبه لي سيونتيفيك علاش باسكو عمرهم ما قراوها عمركم ما شفتوها حيت عندها اون لوجيك توتالمون ديفيرونت. غتقراو في الكونطابيليتي تقراو لي بيلون تقراو سي بي سي تقراو بزاف ديال الحوايج تقراو لي زيفي دو كوميرس تقراو لا فاكتوراسيون تقراو كيفاش صوبوا ان غران ليفر هذاكشي كامل لي كونط شيماتيك داكشي لي نوسيون دو باز ديال لا كونطابيليتي اللي غادي نقول لكم كل سوا كنتي ايكونومي ولا سيونتيفيك لا كونطابيليتي غتبقى ديما تابعك دونك حاولوا تركزوا معاها بزاف اللي حتى اللي مشتهاش في هذا العام ولا حيت غتقراها في الاس 1 وتقرا في الاس 2 يحاول يقراها شويه في الصيف حيت لا كونطابيليتي مهمه بزاف وهي لا باز ديال لا جيستيون دونك سورتو لا كونطابيليتي كيغلب عليها الطابع ديال سورتو لا كونطا جينيرال خاصك تقرا اون اوبيراسيون وخاصك دوز لي زيكريتور كونطابل اللي عندها علاقه بهاد لوبيراسيون اسوسي هاد لوبيراسيون هادي وباش دوز لي زيكريتور كونطابل il faut suivre une logique donc c'est bien. Après كاين غادي تقراو واحد الموديول ديال الكومونيكاسيون اي تيرمينولوجي هذا الموديول اللي كيتعتبر سيكوندير علاش باسكو كتقراو لي تكنيك دو كومونيكاسيون كيفاش تطوروا من هاد لي تكنيك هادو كيفاش لا بريز دو بارول كيفاش كتكون كيديروا فيه دي زيكسبوزي دونك على حساب كل بروفيسور وشنو كيدير في هذا البروغرام هذا. دابا غادي نهضروا على اس 2 يعني الدوره الثانيه ديال لا بروميير اني في لو بروغرام ديال ليكونومي في لافاك. دونك في الاس 2 لو بروميير موديول اللي غادي تقراو هو ماكرو ايكونومي. ماكرو ايكونومي نقدروا نعتبروها غير اكستونسيون غير كما كنقولوا امتداد الموديول ديال الانتروداكسيون ا ليكونومي غتقراو فيه دي كونسيبت جداد اللي هما ما قريتوهمش في الانتروداكسيون ا ليكونومي ولكن تيبقى في لو ميم شون دو ريفليكسيون يعني لو ميم دومين. دونك داكشي اللي قلت على الانتروداكسيون ا ليكونومي دونك يسري على لا ماكرو ايكونومي. Le deuxième module هو la microéconomie 2. Donc la microéconomie 2
حتى هي غير اكستنسيون او امتداد الموديول انتروداكسيون ديال الميكرو ايكونومي ديال اس 1. دونك لا ميكرو ايكونومي ديال اس 1 قريتو فيها تقدروا تقراو فيها الكومبورتمون دو كونسوماتور. دونك لا ميكرو ايكونومي ديال اس 2 تقراو فيها الكومبورتمون برودكتور او العكس لا ميكرو ايكونومي اس 1 كومبورتمون برودكتور اس 2 كومبورتمون ديال لو كونسوماتور. دونك على حساب لو بروغرام اللي غادي تقراو على حساب البروف اللي عندكم ولا لو بروفيسور ولا البروغرام اللي عندكم في لافاك. troisième module هو مجال نهضروا على comptabilité générale. Donc presque les mêmes modules كيتعاودوا. La comptabilité générale 2, donc la comptabilité générale 2 la même logique comptable اللي قريتو في الاس 1 غتبقى في الاس 2 ولكن لي شابيتر غادي يكونوا مختلفين. غتقراو فيها غالبا لي زامورتيسمون، غتقراو فيها لي بروفيزيون، غتقراو فيها لا ريغولاريزاسيون دي شارج اي برودوي. دونك كتقرا une opération, une étude de cas, et c'est à toi de passer les écritures comptables nécessaires. Bien sûr, faire des calculs, tu dois calculer par exemple la dotation aux amortissements, les provisions, et après tu passes les écritures comptables nécessaires. Donc la logique comptable, mais que tu peux te dire, troisième module, management, que tu peux donc l'extension de management, qui est des facs qui théorie des organes, يعني كيقراو les apports des théoriciens en matière de management. كتقرا des écoles classiques, l'école classique شنو قالت, l'école de relations humaines, l'école de contingence, l'école politique. donc يعني نقدر نشبه لكم هذا المانجمنت ديال اس 2 بحال الفلسفه اللي قريتها في الباك. يعني كتلقى كل وثاني على حسب لو بروغرام ديال لو بروف. كل تيوريسيان يعني كل اوتور عنده واحد لابور ديالو، خاصك تفهم هذاك لابور ديال لو تيوريسيان وتعرف تعبر عليه بطريقتك. دونك كاين اللي غادي يقول لك حفاظه بزاف، ولكن الا كانت عندك انك قدره انك تفهم مزيان وعندك قدره انك تغوفورمولي داكشي اللي فهمتي، دونك سي بيان، سي ديجا با مال. لو موديول الموالي اللي مهم بزاف هما l'algèbre et mathématiques financières. l'algèbre et mathématiques financières donc عنده علاقه بلي ماتيماتيك. alors الناس اللي كانوا ايكونومي ردوا معايا البال هنا بزاف باسكو l'algèbre donc je pars sur de l'algèbre linéaire. غتقراو في لي ماتريس، غتقراو يعني المصفوفات، تقراو في لي اسباس فيكتوريال. الناس اللي كانوا دي سيانتيفيك راه عارفين اش كنهضر. لي اسباس فيكتوريال يعني الفضاء المتجه وداكشي. لي ماتيماتيك فينانسيير غتقراو فيها كيفاش تحسب لي زانتيري soit intérêt simple soit intérêt composé. كيفاش تصوب ان طابلو دو رومبورسمون دونبران. يعني فيه دي كالكول. يعني هذا لو موديول ديال l'algèbre et mathématiques financières كله بازي على لا براتيك. après كاين لي probabilités. donc les probabilités دراسه الاحتمالات او حساب الاحتمالات. حساب الاحتمالات قريتوه في الباك ولكن قريتوه تري ليميتي في لافاك. في الاس 2 غادي تقراوه ديفلوبي بزاف. غتقراو داكشي اللي قريتوه في لافاك، غتقراو التعداد غادي تعاودوه بيان سور، dénombrement، غتقراو الكالكول دي بروبابيليتي، غتقراو لي لوا دو بروبابيليتي اللي ما قريتوهمش في الباك. دونك موديول ديال لي ماتيماتيك او لي بروبابيليتي. دونك كامل بازي على لي كالكول، كامل بازي على لا براتيك. الناس ديال ليكونومي يردوا معايا البال هنا بزاف وما يقولوش صعيب باسكو سي سامبل. دونك il faut comprendre le concept، تعرف لا فورمول، تابليكي لا فورمول. دونك سي سامبل. après كاين موديول ديال كومونيكاسيون. دونك كيبقى امتداد حتى هو الموديول ديال الاس 1 دونك ديال الترمينولوجي كومونيكاسيون. دونك غير على حساب لو بروغرام ديال لو بروفيسور. دونك بريسك تقراو كيكون لو ميم بروغرام. كتقراو كيما قلت لكم في الاس 1 لا بريز دو بارول، كيفاش بوتيتر كيفاش تصوب ان لتر دو موتيفاسيون، كيفاش تصوب ان سي في ديالك، كيفاش comment réagir par exemple فواحد les attitudes ولا كيفاش تقاد les attitudes ديالك، كيفاش تقاد les comportements ديالك فواحد le cadre qui est formel. Donc pour plus d'informations n'hésitez pas à nous contacter sur la page Facebook ديالنا. Donc on est là pour vous aider et merci beaucoup.